فقير يعني يصير دعوه، يقول له اذا يحبسون واحد من عندنا نقتل 10. انت متمرس على القتل؟ ما هذا ابو عبد الله. اسمح لي. ابو عبد الله، لا، اسمح لي. لا، أبو عبد الله. هذا حكي احنا في غنى عنه. ما يخالف. ابو عبود، أبو هاي ما مرجيه أبو منك. عبد الله، أبو عبد الله. هذا الكلام ما مرجي منك. اصابعك مو سوا، اصابعك مو سوا. ما يخالف. احنا 4 ايام خالد، 4 ايام 5 ما جو اخذوا عفوه. والله عم احنا من قالوا انه صالح، من قالوا ولد صالح ما صدقنا، لان صالح رجيل صديقنا واخونا وواحد من عندنا. صالح واحد من عندنا. ابو احمد، ابو احمد، ابو احمد، ابو احمد، انهي هذا الكلام. احنا نحكي ذول يحكي من الخداع اللي مخلونا. ابو احمد، هاي المشيه. شيخنا الاحترام. اربع بيتات بالمحموديه. عبد الله، ابو عبد الله، ابو هاي اعطونا مجال. هذا هو ابو عبد الله، هذا هو خالي هذا. ان شاء الله سهلة سهلة. مو الخطا موجود، واحنا جايين لو ماكو خطا نقعد هاي القعدة، فهذا اللي تريدوه. ابو نجم، ابو نجم، ابو نجم، ابو قصي، شوي العرب تجي تسولف. ولو ما اكو خطا واكو تقصير الخزاعل ما هو واضح المشي، لكن اكو ظاهر شخص داخل ناقش حكي هذا اللي شوي استفز خوال الخزاعل ان هذا الكلام ما بعد حكوا. اكو شخص حاكي هذا الكلام، هو لو ماكو خطا لو ماكو تقصير ما تجيكم هاي المشية احتراما وتقديرا وتستاهل. حياكم الله خوان الاعزاء. سولف لي اذا عنده اصدار، عنده كسر، عنده هذا، سولف لي البيت. ما قالوا قلت هذا ما يسوى. العتاب احرار. كلنا هذا اللي صار، وحول علي ابو السيارة وزعوا اخوته وياه وضربوه كتفه وضلوعه. احنا هذا الحكي تدري طول وعرض، انا قبل لا نحكي باي تفاصيل اخرى، احنا اخوان واحنا يسمونا اهل المحمود. يلا يا ابو عبد الله، قاعد ناس تسولف. هذا الحكي اقطعوا لنا اياه يا عمام. ابو عبد اقطعوا لنا اياه، الله، اقطعوا لنا اياه. ابو عبد الله، احنا وصلنا المرحلة انا ردت اقاطع، بس ابو احمد ما رد، ما قدرت اقاطعه، والسعيدات عزيزين ما قدرت اخلي شيء بقلبهم. الله يسلمك. والا هي العتاب حراب، واحنا من جينا ناس جايبين المحموديه كلها. حياكم الله، حياكم الله. جايين هلا بكم، نصلح هلا بكم، ونعتذر. اهلا وسهلا فيكم. والقضية صارت ويا واحد من ولدنا بنفس الوقت من واحد من ولدنا، احنا رافضينها جملة وتفصيلا رافضينها. السعيدات اخوتنا، ولمدة 70 75 سنة احنا وياهم نعرف الخطأ اللي يسوونه ونعرف التصليح اللي يصلحونه. كذلك الخزاع الموجودين نعرفهم، فاحنا واحد. من قالوا لنا منك اكو واحد من الناس طفر من المشايخ قال لهم هذا الحكي ما نريد نسمعه منكم. احنا اكو مجلس قدامنا والمجلس هو يوضح لنا. احنا جينا نشوف بعينه وشفنا باثنين من خلال كلامك، بعد لا تتبع على الكلام. مو نسيت. الذنب صار واحنا جايين نصلح. حصل الخطا حصل، واللي للسياد غفارة. على وجه الرجال من نازل من السيارة يعتذر، بس انت تدري الخيالة ياهو، اللهم لعن الشيطان. الشيطان ماكو واحد يخلي تراب على صاحبه وما يجي يعتذر. اجى يعتذر على ضوء اكو غلطه، وجا يعتذر وتكررت الغلطة عليه مرتين، بعد الشيطان قال له ولك يكومون عليه 5. قول يا الله عبد الله، قول يا الله، قول يا الله خالي، قول يا الله. اول وحده ولا ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. ما يخص هذا الموضوع احنا عرب، واعتقد بهيك مواضيع الاستقواء على المريض، استقواء على الجار، استقواء على جسمه، مو شيء هذا اعتقد انا اقولها مو شيء خله ان كان سعيدي ولا غريري ولا سيد. انا اقول هذا الموضوع انتم عرب ديرة، احنا لو ما تسوي لكم هاي الطلابه ما نجي، مو صح؟ صحيح والله. هذا الموضوع خلي باولويات خواننا وجيراننا واصدقائنا. الخزاعل احنا يابا ترى انتم جيران، انتم مو اعداء هنا. لا والله. واعتقد ترى من شيمه الرجال والشجاعة انه اللي يخطا يعتذر، واعتقد هاي صفات الرجال. فلذلك احنا هاي المواضيع قالوا قلت وفلان ما ادري شنو، انا هذا الموضوع والله نرفضه قطعا ولا نقبل به. احنا زلمة عنده كتفه وعنده ضلوع اثنين. وجيتكم عزيزه اهل المحموديه وكل خطوة الف هلا، احنا حقنا 50 مليون وحياكم الله. هلا بكم. تبشر تبشر تبشر. ابو احمد سهم سهم سهم. احنا ان شاء الله كلكم اعزاء وعلى راسهم ال بيت محمد، هذا الاسد. حقوق السادة تطلع 5% ومعروف اعتقد. 20% 20% ابو احمد. ناس سعيدات يعطوهم بالنص. خمس. بس عمي على كيفك، هاي صار 4 سنين وجاي قاعد ينطون والله قاعد ما ينطون. يا ابو احمد، احنا بالنسبة لنا متعودين على قضية هنا، اكو عندنا من اخواننا السعيد يطبخون للحسين سلام الله، فيمشون لهم العالم يعطونهم ماعون ماعون. انا امشي لهم ماخذ جدريتين، يتصل لي جدريتين. على محمد وال محمد. سيد ابو احمد اليوم حتى على حماتك ما تسلم. كانت هم اخلص منه ما بقى. خير. هم اخلص منه. عين. هم وحبه. عليكم السلام ورحمة الله. الخمس السادة. من 10 ملايين. احنا ان شاء الله هذا الموضوع حقيقة احنا نريد نطلع بصاغه حتى نمنع التجاوز. مو الغاية نريد نسوي اشياء ما موجودة بالمجتمع، ولا احنا بغير مكان وانتم تعرفون هذا الحكي. الحضور بدون استثناء كل المشايخ الاجلاء بعناوينهم بمسمياتهم بالقابهم لهم مكانتهم بالمجتمع. هذني 20 مليون لهم. بارك الله. وحياكم. بارك الله. بعد ابو العطوه ابو احمد. افضل الاعمال الصلاة على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد. دار العزيز، أنا خادمكم حامد الزبيدي، خوالي ولد خالتي أهل القضية والخزاعي اللي احنا ربينا احنا صغار يوم بيت أحمد الغاوي اللي هم أهل الحادث، الله يرحم أحمد الغاوي، كان صاحب أثر يعني من البيوت القدامى بهاي المنطقة، وعائلة وحدة بينه وبين عمنا أبو مهدي، عائلة مهدي. من رحتنا بالليل أنا وأخوي أبو علي، قال أبو أحمد تذكر المحية؟ قلت لابنه الود الشباب هسه اللي قاعدين على اثرها، هاي الاجيال اللي جت، وهذا فيروس قاتل جاي يضرب المجتمع في صميم اصوله حقيقة واخلاق. هاي العلاقة 70 سنة 50 سنة، على ذكري انا من 50 سنة، وعلاقة عائلية، بحيث الخزعلي راح اشتكى للسعيد لابن احمد الغاوي، قال له اختك شوية صوتها على كذا، قال له هي انتم مربينها. قال ابو احمد هاي العلاقة. هذا الكلام اللي بنقول عليه، بس احكي بامانه لان كنا ان شاء الله هذا بيسر هاي للامانة. فلذلك هذا الموضوع حقيقة حساس جدا، موضوع المنطقة اللي تألمت عليه حقيقة وإذا اذكره بمجلس خوال السعيد وخواننا الخزاعل، المنطقة كانت حقيقة سلبية بهذا الموضوع واججت الامور بين الطرفين. العفو سيدنا، العفو العفو، لا لا، اذا ما نخلي النقاط على الحروف لا ترجع، احنا بهذا المجلس ماكو مجامل. مرتين المنطقة سلبية. يمون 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 سيد يمون. على واحد اثنين. لا لا. اللي بالمنطقة هسه سولفها خالي ابو احمد هسه زعلان بداخله، لان من يجي يقول له اشرط عليك بعطوه شرط الخزعلي، والخزعلي ما قايل، من اللي نقلها؟ هذا الشيطان. واشخاص من المنطقة. ولا هو الشخص اللي نقلها يسمعني وما يسمعني، هو شيطان. خوش شيطان. انا جاي اضرب مو المنطقة. لا العفو مو جمال. لا مو المنطقة، المنطقة السعيدات والمنطقة احنا. لا العفو. لا لا هو حدد سيد احمد. سيد احمد. سيد احمد خله حدد، هو حدد. كم مرة يصير الخطا وقدامه واجيك اقول لك صاحبك يقول انت خوش زلمة وقرابتي. احنا هيك نصلي. انا اريد اوصل فكرة. لا العفو العفو، لا لا. انا اولا اذا يسمح الديوان، انا 5 ايام انا متابع الموضوع بحذافيره. لحد ما خابروني قالوا يابا تعالوا. احمد ابو تبارك هسه الولد الشاب اللي طلع وقال انتم مهنا والجماعة نعرف علاقتكم. جينا انا وابو علي وقعدنا بالليل، وخوالي كانوا موجودين، كنت قاعد يمهم، قلت لهم مرحبا. من رحت والله ما لقيت من خزعل غير الطيب، اقسم بالله. وهذا البخت قالوا اهنا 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 اهنا، واحنا فشلانين من هذا الموقف. هذا خالي امانه، هاي رساله. يا حامد، هسه احنا من جينا من هناك قالوا السعيدات اخوتنا احنا ما نزعل السعيدات. انا للامانة بس هاي الجزئية، خاف ما اريد اطيل عليكم، بس جزئية متالم عليها، ان الاشخاص اللي يدخلون بين طرفين هذا الشيطان مثل ما قال عليه السيد. شيطان وابن شيطان. فهذا الطرف الثالث. لا، شيطان وابن شيطان، ما يعرف يصلح لا يدخل. احسنت، لان السعيدي من جيت ولقيت الحكي ماله ومشروطه، انا زعلت. شنو انت صار ذنب شافتش عليك الاعمال بخدر. اكو اطراف وصلت هذا بحيث السعيدي تاجر صراحة يا ماما هاي الخوان. فلذلك قول يا الله بقصة، قول يا الله، قول يا الله. السيد يقول لك اجامل، اسمح من الطرف الثاني ما اسولف فيه، والطرف الثاني ظل جافيني واستصغرني. المن ما وضح.